السلام عليكم ورحمة الله. اليوم رانا 17 ديسمبر 2021. خاوتنا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة، ان شاء الله يكون المورال طالع، ان شاء الله الطيور ديالكم تكون بخير وعلى خير. هذه هي خوتنا فيديو تاع اليوم. هذا المقنين تاع خويا، تاع صاحبي خويا مشترك معايا في القناة، على كل حال تعرفت عليه هنايا عن طريق اليوتيوب. هذه يا خوتي واش حبيت نقول لكم، هاد الهوايه هذه لاقاتنا برجال والحمد لله، ونعم الرجال. خويا الزبير هذا مقنين ديالو عنده واحد 3 موا وهو مبلوكي. تشوفوا الجناح فيه كوتي واحد ما حبش ينوض. قال لي نجيبه لك قدامنا. بون الحاجه الاولانيه، يا واش نقول لكم، الفضل تاع هادشي ربي سبحانه ورجال تانيك. ماشي ما تلقى روحك الانسان يلقى روحو ما يعرف والو، تما الرجال اللي يعرفهم هما اللي يقيديوه، هما اللي يجيريوه، هما اللي يوريولو ربي سبحانه. هذه هي والرجال. بون درت له قطره تاع ايفرميكتين، هذيك راني دايرها هنا في تشكا. هذه ليفرميكتين نصحني بها خويا تاع الصح الحقاني ناسم، نحييه بالمناسبه. كاش نهار ان شاء الله يقبل الدعوه ونجيبوه ويحكي لنا كيما يقول لك بالقوريه الانسان هذاك انسيكلوبيدي في هادشي. موسوعه الله يبارك. هذه هي كاش نهار نعرضوه قدامنا. هو على كل حال لي ورا لي هاد لامارك هادية رحنا شريناها كيف عند فيتيرينار. ايفرميكتين الطير هذا حوس عليه منا يبان نقي. دوك نوري لكم واحد العفسه خاوتي دقيقه برك، دوك تشوفوها. هاوليك خاوتي، خبطت الباقيطه هنايا لقيت القمله. هاوليك شوفوا كيفاش راهي تمشي، هاكو تشوفوا القمله كيفاش راهي تدور. خبطت الباقيطه قيس. نتوما تشوفوا هكذا الطير يبان لكم لاباس به، الكاوجا لاباس بها. سو كيفي الكاوجا هادية يلزم تتبدل باذن الله. هذه انا بانت لي كاوجا نقيه فين كونت فيها شويه قمله، نفضتها هنايا لقيت فيها العفسيس هذوما، فيها شويه قمله. دوك ماشي مشكل، دوك نقضيو عليها القمله هذه باذن الله. هذه على كل حال سمحوا لنا خوتنا طولنا عليكم. لي ظروف هذا ما كان يعني شغل ما كانش الوقت وشنو، رانا الحمد لله كتر خير ربي سبحانه. وهذه هي دوكا هاو المقنين هذايا نزيدو نديرو له بروغرام. واش ديرو ماركيت عفسه نسيت نقولها لكم، المقنين هذا ما ياكلش بزاف خاوتي، ياكل براقه ساك حاجه الاولانيه، ما يكونسوميش بزاف. تما سي با ماشي طير اللي ياكل شغل هكذا يسقط برك، ياكل هكذا برك. سو كيفي اوتوماتيكمون مادام الطير هذا ما يكونسوميش بزاف، ما ياكلش بزاف، ما عندوش الانرجي باش يطلع جناح. باذن الله دوك نعاونوه بكالكو زانيمون شويه عفايس ملتي فيتامين دي تريك هكذايا، وان شاء الله نوريوكم الريزولطا. خوتنا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله الطيور ديالكم تاني تكون بخير وعلى خير، وان شاء الله موسم مفرح. ان شاء الله ان شاء الله تفرحوا بالطيور ديالكم، تخرجوا كيما حبيتوا. وهذه هي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.